عليكم. Good evening. ها اش تخرشيش؟ ها شنو؟ تحفة؟ ما تحفة؟ قال لك تفرج في ديك اسمها في الماكينة، تفرج في داك الدري ديال كيسيمي. مشى لديك الدولة، لا ماشي الدولة، هذه دولة، كاليفورنيا. كاليفورنيان جيرلز. معليش مشى تما، قال لك يتكلم مع ديك خرشش. الله ما وهيبة، ما عرفت ديك البوليسية تاع جديدة، ديك الدكالية. معليش مشى عندها سيدي تيتكلم معاها. ودابا ديك الهضرة إلا تقول لك الدرية راه مصيبة. كون وقعت في شي دولة بحال اش والمغرب دولة شنو هو؟ لا قالك المغرب زريبة. شنو زبير؟ ما عرفت هي حنا ماشي دولة. قالك شبه دولة. ولا وقعت بك عند هادوك اسمهم يقولوا لهم الميريكان. هاك يوقع في الميريكان غيتزعزع الدنيا، غيتزعزع. غادي يكونوا استقالات كلش دروات، والصحافة غتكون تكتب، والقنوات دوك القنوات ديال السما تا هما يبداو يتكلموا، والندوات الصحفية على الجهل. ولكن في المغرب ساكتين. هاد الفضيحة وهاد التصريحات تاع هاد البوليسية تاع الأمن تاع الجديدة ولا الأمن ديال المغرب اللي قامت تبدا تصرح بهم، راه وهادشي هادشي اللي دارو راه عرفتي راه جريمة عظمى. بعدا هذاك لوطيل خصو يتغلق نهائيا. مسرح. شكرا، قال لي مسرح الجريمة. هذاك الاوتيل خصو يتغلق. واش عباد الله ملي تيمشي شي مغربي لوطيل، اول حاجه تقول ليه راه لاكارت، وراه قاعد زواج. الا كنتي مع شي مرا قاعد زواج، ايوا كيفاش هاد لوطيل هذا؟ على ما قالوا هما الا كان الفيلم ديال بصح، الا ما كانش فيلم ديال بصح ما كيفاش هذا يقولوا يا هذا الاستاذ زيان يكون مع هاد الضابطه، يكون معها هما ما مزوجينش. هاد لوطيل بعد اولا خصو يتهم. واش عباد الله كدوله اسلاميه، وعلى ما قالوا هما وعلى الاذاعه ديال شوف زبي، فهمتي، على ما تقول قالوا بانهم هادو يوقع الزنا، فلهذا خصو يريبان المحل دولة إسلامية يوقع فيها هذا المنكر. وداك اسمهم الأمن، إدارة الأمن ما تحركاتش، كانوا يحركوا شناهي اسمو المنصة ولا شو يحركوا، ماشي المنصة ديك التريبين، لا شي حاجة أخرى تقول بحال، كانوا يحركوها في كيما قال داك الأستاذ في حالة تلبس. ايوا ملي كان هو قال لك هو كان تيلبس تلبس، قال لهم داك اسمه داك الاستاذ زيان هذا كان يقوموا بشغل يشدوه هو وشدوها هي. اذا كانت خيانه الزوجيه والزنا وزيد. ايوا علاش ما درتوهاش؟ ها ما قمتوش بالخدمه ديالكم، دونك خصكم تستقلوا ولا تدوزوا عند النيابه العامه. عندك النيابه العامه اللي كاينه في جديده، عندك ولد قحبه اللي قال لهم ماذا قال؟ انعدام الادله. اش من انعدام الادله؟ واش بغيتي تيكون خاشي فيها عاد تقول هذه هذا؟ ويا ولد القحبه قلت فيك مع الفجر ويصلي عاد يبدا يحكم. سير الله ينعل طب امك من هذا المنبر، اقولها واعدها
المراكيه تحمل مسؤوليتها. فهمتي كيفاش قضيه؟ دابا هاد السيده الكلامي قالت لهم خطير خطير بخطاره، ما عندي شنو هو وتتعرف وعارفه راه ضابطه تعرف القانون، تتكلم علاش ما داروش هادي وعلاش ما داروا هادي، عرفتي داروا معاه اش داروا صافي سكتوا ديال امك انت مرا وحنا تا والو ما تصور معنا والو، والحموشي صاحبي ولا راجل اختي ولا ما عرفتش نقول لها بالعربيه. فهمتي كيفاش قضيه؟ هادو داروا بحال هذا بحال وتنوض ديك اسمها ديك سميره الداودي، وعندي ما نقول عندك اش رايك ما تدخلي شوفي الفك الفساد اللي واقع. البارح كنتي غادي تكلمي ما تكلمتيش، ودابا قلتي غدا تكلمي شوف تقول على الفيديو. ديك الساعه غادي تعطيني فرصه باش انا نخرج لك ديريكت. بدات نشرب واحد الجرمه باش نخرج لك ديريكت. ضربوز غنبقى غادي بحال هكا ونقول له اسكر الله ما نشرب عليك باش نثبت الاعصاب ديالك بالبدا تنيرفا، حتى تنيرفا نهار الاربعاء تنيرفا. تقول لهم وصي من الميدويك. الله الله يطيرني. فهمتي هاد الضابطه تتكلم هذا، ولكن الحاجه وحده حطها في هذاك اسمه هذاك التحفه. قال لي هاد الكلام على الحموشي خطير، غادي تخص راسك تحفه خليها تتكلم. واش انت في كاليفورنيا ومخلوع من الحموشي؟ قال لي هادشي راه خطير. واش من خطير فوت خطير، خليها تتكلم. علاش تقول لها تقول لها زعما كاين واش بغيتي تقول لها الحموشي نصره الله؟ يقول لها عرفتي اش تقول لي بغات تمشي عندها كاليفورنيا خليها تسرح تقول لي بغا. انت ما خصكش تنصحها تقول لها راه هذا زعما كنت خايف من الحموشي. لا الا كنتي خايف من الحموشي كنت تقول لها الحموشي يمشي يقود الحموشي. فهمتي ما بقاش خلعونا. هذا الحموشي كون كان نزيه كان غادي يعيط لك قسم الصحافه ديالو ويقول لهم يخرجوا بواحد الله عليك الكلمه ديال البارلي فرونسي كومونيكي بريسوني تقول لهم ها اللي كاين وها اللي كاين وها اللي كاين وها اللي كاين وهذا كما دار ذاك رئيس المجلس البلدي ديال انزكان. قالوا ليه بانهم تياخذوا الزنق دوك الصوابق العدليه دايرين الراكيت ذاك السوق ديال الثلاث ديال انزكان، وخرج هو يتكلم. الناس داروا فيه وانا يتكلم على السوق، ولكن خرج شي بحال هاد الخرجات خرج وقال لهم اللي كاين وها اللي كاين وها اللي كاين وها اللي كاين. قال كل شيء ولكن ما قالش لهم على المراحل، لانهم ما مربيش تربيه المراحل اللي باش يخراو الناس. فين غادي يخراو الناس ولا يبولوا؟ اما اللي بغى يتوضا يمشي يتوضا في دارو يمشي يقودوا. هذوك المسلمين المنافقين اللي تيجيو حتى المراحل العموميه تبغي يتوضا روح تقول دير امك ولا يصلي بجنابتك. ما قالش لهم على المراحل، قال لهم عندنا 2000 وشي حاجه ديال الحوانت. ايوا حنا شحال يجي البورسونتاج ديال الطواليت؟ انا عجبني ملي خرجتي بعدا وتكلمتي وجبتي القانون ديال البلديه ولا داكشي وبديت هذا وتخمق عليهم في العام الجاي وهذا وتضامنوا معنا ونديروا. انا كانت الهضره معليش رديتي على الكريتيك. هادشي ما عندناش في المغرب. هاد التربيه باش يخرج واحد هذا ما تيخرجش لا تيخرجوا بلي منوط بحال كيما وقع في فاس دخلوا ليهم شدوا ثلاثه الاطباء ومعلمهم واحد القحبه طبيبه هي معاهم خرجينهم بلي منوط من المستشفى. لان ذاك الوزير السابق المدير السابق تاع ذاك المستشفى ديال فاس ما اسمه الحسن التنومي اللي هما المستشفيات الفاسده هما اللي محمد الخامس مولاي الحسن لاله مريم لاله سلمى هادو كاع اللي فيهم هادو الملوك العلويين والامراء هادو المستشفيات الفاسده. معليش هادشي فاس مدينه اسم المدينه فاس سبيطار فاس خرجوهم شايب بلي منوط ولا القحاب تيبيعوا في ذاك التيست الكيت ديال داك التيست ديال اسمو داك كورونا. شوف هاد القحاب وتيقول لك حق الدواء ما كاينش ناقص. لان قلت لكم شحال هادي داك العام قلت لكم العام الجاي قلت لكم بان البارح ما بحال
قلت لكم بان الاطباء ولا القحاب هما الشفاره الكبار اللي تيخونوا الادويه ويخونوا لي زامبيلونس ويخونوا ويخونوا الغاز والاكسجين والدواء الاحمر والسلك باش يخيطوا. وهاد القحاب هاد الاطباء نعرف الله وعليهم في اشنو من اليوم هذا 4 نعرف الله وعليهم. ها هما دابا شدوهم خرجين ديالهم بلا منوط وكانوا يهودوا الفاس. عندك الفلاشة، عندك بوانو، داك الفاسين يدوزو يهودوا ويجيو يدوروا على المستشفى ويطلعوا العرايش. تا هي العرايش مقاوده، ما العرايش اللي مقاوده، العرايش اللي كلهم خارجين الخارج وعيش خاوتي والقحبات يديروا اللي عجبهم ديك العرايش. انا نقول لك مش توقف العرايش هما هنايا مشاو شي مره ندوز عندهم ما عليناش. ما فاش لحقنا ما لحقنا فين؟ قال لك بغيت نخرجوا المهندسين ديال المستقبل ونارينا المهندسين ديال المستقبل عرفتي وعاطينهم طرقه وبانس. قال لهم هذا تعلموا الانجينيرين عرفتي الطلبه عرفتي ولكن التلاميذ يدخلوا يقراو عرفتي ما عندهمش البلايص الناس واقفه وما عندهمش الماتيريال باش يعلموهم. هذه في المدرسه فيها شنو المدرسه هذه؟ المدرسه هذه فين هذه والله الهندسه المهندسين تاع المستقبل. هما وعندي هنايا خصني نقلب عليهم ونوريهم الاحتجاجات في كل مدينه ولا كل مدرسه الموتيالو وتيبيعوا في البلايص. البلايص باش تدخل تقرا ما خصك تخلص تدور معاهم. علاش ما يهولوش دوك البولوس يهودوا يشدوا ديال داك المدير ولا العامل يطلعوا ديال متولى الهوا ويتكرسوا عليه المباصه. لان الفساد تنوض لي وحده تقول لك عندي ما اقول. اش عندك كيما تقولي سيري خلي نهار يحلوا الكبار وسيري تما قولي اش بغيت تقولي. انا نوصيك والله عظيم اقسم لك بالله الا غدا بغيتي تكذب عليا غندورو في ديال امك عين بين ما بقى لا احترام لا زبل. الا كنتي تخدمي مع المخابرات سيري خدمي معاهم وكيبقاش ترجعينا حمير تقولي راه مريقي. يكون مريقي ولا يكون طبال ولا يكون اش بغى يكون، ولا يكون شيفور ولا يكون كريسون. اش بقى كريسون في المغرب وبقى بلاصه مانيش يكون اللي بغا. ما حناش دوك هذيك الهضره ديال الدروبه مابقاش تاكل. بحال واحد ولد القحبه قال لي عندي 170 ولا 170 اخوان مسلمين قال لي قفل القناه ولا غيشكي بيا اليوتيوب. انا اقول لك من هذا المنبر ماشي داك المنبر اللي كاين في المسجد، هذا المنبر هذا عرفتي بغيت نتصور معاه باش عرفني نتكلم معاه. كتب لي دابا قال لي غلق القناه ديالك ولا غادي نكتبوا اليوتيوب. سير كتب اليوتيوب يا ولد القحبه اليوتيوب باغي تصنت لك. لا كل واحد سي اليوتيوب سد لي القناه راه اقرا فاكين اش قلت على المسلمين منافقين لانك يا ولد الحرام. قال لي اسمه الحاج شي حاج قلبه ماشي حاج الله يعلم دين امك ودين هذاك ما بقاش ندعي الحاج عليك نتايا حاج الزبي غادي تقتل هي القناه هي ديال امك الحريه التعبير تحيه ليه هنايا في الانجليز عند اليزابيث الله يعلم دين امك. قال دابا ما كانش لا دقيق نقرا فيها قال يقفل لي غادي يقول الاخوان المسلمين. شو هاد القحب الاخوان المسلمين ديما برا عليكم غير ناس قتل ديالكم معليش. قال يقفل لي قهوه سير قفل دير امك قفل فمك يا ولد الكلب نعل الله يوم عليك يا الحاج احمد الرسم ديال امك تاع البوك قتل عليا الدم راسي معليش. هذيك الخرشه ماشي الخرشاشه الخرشاشه كاع الدراري الصغير لا هذه خرشاشه مراه سمحوا لي غلطوا هذه ما نسيت على سميتها وهيبه ولا عرفتي قالت لهم عرفتي اش داروا له مسكين ومازال ما بغاش. لين تصور الدري صغير مين تصوروا شنو هذا هذا تخرج ليه دابا هذا يمشي هذه دعوه في الميريكان مش عندك المحامين وعندك الساقيات عرفتي راه دعوه كبيره هذه وعندها الحق تدعيهم في هذيك الدوله ستريت اوف سان فرانسيسكو ها تما تدعيهم تما بلا ما تجي المغرب. لان هذاك طفل عباد تصوروا دريه صغيره ما شاف عمرها وصوروها ولاد القحاب وماشي صور قال بحال ديك التصوير ديال اسمو داك المراجع كيصور في ساحه محمد سنك. لا هذه صور داروا ديك اللعبه ديك عندك الكاميرات اللي خصهم يديروا في الطرود اللي شراهم بونيف داك الشفار داك الروبيو دابا تلصقوهم في الطرود يصوروا عباد الله يصوروا لهم تراميهم وحبوا اليوم هذا عرفتي دابا هذا الحموشي ما تيحشمش وشي كيوجو ما يحشمش كان ينوض يستقل ولا يجري على هذاك يسيسبونديه كيما سيسبوندا هي سيسبوندها من الخدمه وحيدوا لها لاكي سوسيال وحيدوا لها الميديكال وحيدوا لها القحاب
بلا مجلس تأديبي، بلا مجلس تأديبي، دار هو هذاك فاك الله الواد ولا جانجل. هذيك الاسم ديال نسيت سميتو نقول له عزيز بو ترمى، لا عزيز بو عزيز بومهدي. هذا عزيز، هذا الضابط ولي امن ديال الجديده. والقحبه ما مشيت عندك كذا يضرب ديال امك شي قرعه. مابقاش نيرفو فيا الله يرحم باك. قال لي واحد سير القوادير قال لي تخاف قبل عاود الكراك مانيش ذاك حريه التعبير يا اخي. فلهذا هاد البوليسيه هذه عرفتي راه مصيبه. دعي لوطيل على هذا على بنتها. هاد الدعوه اللي غادي يوجدوا لها المحامين ديال الامريكان، عرفتي كيدير تصور مينور، تصور عريان، وتصور مراه عريانه وتوري هذا، وانا داخل لوطيل مخلص ما شحال من درهم في الليله باش نتحميني وتحمي السلامه ديالي. ندخل فاك الكاميرات. هذا يقول لك قحبه السيكوريتي في الباب، يقول لك قحبه ولا واش دير مشبوسه، وعاد شبع داك اسمو داك الكونسيير شبع ديال المعصه وعاد لا ريسبسيون. وهاد القحب خلينا تيخافوا من البوليس. تقول لك اللعبه الامن يعني دينك ودين الامن ديالك ولد القحبه. كون عندك الامن، كون درتي الامن في اوتيل الدوليز، اللي كاين في هذيك المدينه الرباط برا السفينه جات فهمتي. باش نقول للسواح المغرب زوروا المغرب للتصوير ترمى. اشنو الجمع ديال ترمى ترامي تكون شكون ما عرفش نقرا. هذا مابقاش ما تيعرفش النحو اما يترجم عليها. دابا هذا المره كاين هذاك المغرب عرفتي يديروا لي هنايا. مرة تيغوت عليه يقول لي حك ليا عرفتي نكازز ولا شي، تيشوفهم شي تيحك شي تيسحبهم شي حاجه وزيدوا عرفتيني كورونا. وانا نمشي ليهم ما نمشيش ليهم. شريت لهم هادو على الواحد اشايا فريق من النعاس. انا جبت لهم هادي يمشيو يحكوا بها هورم. هذا مرة وقف هكا ديالك، هذه ديالك وهي شوفوا. ما بغيتش نشوفكم تحكوا راسكم هنايا في البار. حكوا لي دوز لي على ظهري ما نديمك في الحمام. هاني جبتها لكم. كل واحد يحكوا هذه من عندي كادو ديال بابا نول. ما جبت لهم هذه وحده لواحد باش يبقى يحكوا بعضياتهم يحك راسهم. تيجي يقول لي حكوا لي خويا حكوا لي. والنقاسات تيشوفوا فيهم تيسحبهم ويلي حنا نصدقوا بار ولا شي حاجه. وهذا والنقاس ومشي دابا غير كاين ديك اسمها تيقول تفرق ديستانسين. تيجي قدام تيبان حتى يقول لي حك لي ظهري على بساله. وانا نمشي نشري لهم وحده لواحد ما نعطيهم. خذ وحده اللي مابقايش تحكوا لبعضياتكم. على بساله. مانيش نرجعوا للموضوع ديال كنا في ديك ستريت اوف سان فرانسيسكو. دوما كان الاغنيه ماني مابقيتش عاقل الاغنيه فاش لحقنا. دابا هادو الدراري هادو الطلبه ديال المهندسين ديال المستقبل. عرفتي راه شو خلينا نشقلب مربى نلقاو هنا شي حاجه. نشوف واش نلقاهم. بلاتي فينا وعاوتاني في ديك الكونكور فيه تخويض. واش شوف هاد القحبات هاد شوف هذا واش تبغي نصورو تعرفوه. هذا تيبيع الشريف. عرفتي عائله كلهم دوزوا امتحانات ونجحوا. لكم التصاور ديالهم فين هي التصاور ديال ما فين هي بلاتي. السلام اللور. بغيتك تدوي لي على واحد القضيه اللي ما دوا عليها حتى واحد، وهي مباريات التعليم اللي عرفات خروقات كثار في كاع جهات المملكه. وشوفوا دابا ما عرفتش واش تشوفوا نكبرها لكم على اخري. السميه ديال العائله هما ثلاث العائله هذه بواحد لاباج وزيد عليها هاد لاباج يعني ثاني. ثاني هذا لا ماشي هذا تليها واحد من المعادن هنايا من ديك العائله اللي دوزت لكم بكري الاول. وندوزو لهاد الجهه عاوتاني فين شي ها ثاني
ها هما عاوتاني العوني، هادو عائلات دوزو كلهم مشاو دوزو الامتحان ونجحوا. ايوا شوف، وهذا المدير هذا مش ثقيف يعني يمشي يقول عندي نمو، اللي يعرف دارنا يمشي يشكي فيها. هذا اسمه السيد مدير الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين بجهة فاس، بجهة مكناس، جهة فاس مكناس. هذا واش كيدير زعما كذا، شوف ظاهر عليه مخول، واش تاع هذا كاع واحد تشوه، واش نشوه تنوريه انايا، هما يسيطوا لي مالي انا، واش انا اكاديمي انايا، انا كنت اكاديميه كنت في ديك اسمها ديك الدوله هذيك، ماشي الدوله البرلمان نتعدى على خواتاتي. هذا البرلمان ما يبقاش يتعدوا على البراني والترامي على الارض، الا بغيتي تراموا على الارض ديال الخدم ديال الوالده. هذا برلمان بيخشي 4 خواتات، وحده ما دارت لي والو، حتى هي قال لها ندخل ندير امك الحبس. 4 خواتات وخوه، دعاهم وحكموا عليهم وتيزوروا في المحاضر وكل شيء. هذا وتيزور في السيناتور. هذا البرلمان راه كاين في شوف تيفي، كاين تشوف تيفي تقول ما تقولش الاسماء، وعلاش باك تفضح بهم؟ خاصك تعطي اسماء. هذا البرلماني تعدى على عائلته كان لهم الورد ديالو بالتزوير. شوف القحاب البرلمانيين دابا مابقاش يمشيو، دابا تيتعدوا على عائلتهم، الورد ديالهم ديال خوتهم تياخذوا لهم. هذا البرلماني وتقول لي انت صوت على البرلمان، تقول لي بان اسمه لك زياد راه فاسد، ولا تا هو اللي كان ما دار والو في قضيه زمامات وما دار والو، وما عندوش اسمه الديمقراطيه في الحزب ديالو. اسيدي حنا بعد هذا شناه عريان وعرفنا اش يدير. انا ما بغيتش واحد، انا بغيت شوف حنايا دابا الا كان واحد نازيه في الحكومه الجايه غادي هذه القناه خصها تسد، لان ما عندنا على من نتكلموا. حنا بغينا نبدلوا فاسد بفاسد، يكون غير حنا بغينا نشوفوا كمام جداد. حنا عارفين كلهم اللي يدخل السياسه راه شفار، غير انما هو ما يشفرش بكري، يشفرش بزاف، يشفر بشويه. دابا حنا هادو الناس كتبوا لي قال لي راه ما دار والو ملي كان وزير العدل. اش غيدير وزير العدل ملي كان البصري هو اللي فوقو، وفوق البصري هو الحسن الثاني؟ واش يدير؟ ما عنده ما يدير. داكشي علاش استقل. قال لي راه ما عندوش ديمقراطيه في الحزب. واش من ديمقراطيه بغيتي نتايا؟ كاين الديمقراطيه في المغرب باش تكون في الحزب. اسيدي حنا قلنا لك غير هادو ما بغيناش نشوفوا هاد الكمام، هادو عينا منهم. حنا بغينا نشوفوا كمام، بغينا نشوفوا زيان في هاد الحزب ديالو، بغينا نشوفوه هو اللي غادي يحكم لنا، يكون كيما بغا يكون. حنا مولفين التخلويض، مولفين الفساد، حنا كبرنا في الفساد. انت فاش كبرتي؟ قال لي في الفساد. هو تابعني، شوف من تلاح يتلاح، ما عنده غرض. مسكين مخلص معليش. حنا باش سوقنا، حنا خصنا شي واحد يدخل الحكومه جديده تكون فاسده، باش نبقاو ديما نتكلموا في هذه القناه، باش نديروا ادسنس. بالك على هذا شنو ادسنس؟ نديروا الادسنس باش نديروا الفلوس، لان كيس متقربات باش نديروا البيره. قال لك ديال الادسنس. داك الشيء يا اخي، انا ملي قلت لك صوت لي على زيان، انا ماشي سوقي فيه. زيان شتو عريان، شتو لابس حوايج، شتو كلشي، ما عندي نبقى نشوف فيه. دابا بغينا ولاو يحكم، وديك الساعه يدير اللي بغا. ديك الساعه حنا غادي نجربوا زهرنا، نجربوا زعما نلعبوا الكارت، نجربوا زهرنا. اذا صدق مزيان نسدوا القناه، اذا ما صدقش مزيان القناه تبقى حاله، وحنا نبقى ديما التبرقيق والشوهه والتشويه، ونشدوا في عباد الله تنموتوا ولا يموت هو ولا شكون اللي يموت. فهمتي كيفاش قضيه؟ صافي هذا هو. حنا بغينا التغيير في الجو. ما بغيناش واحد هذا العنطيز ديال هالف كاس ديال الرباح، 8 سنين ما دار تقلبوا في قنيطره. هذا شتي 8 سنين ما دار والو، وعن تبعه دعوه في المحاكم. هو قال لهم ذاك المدير، اسمه ذاك المدير ديال عبد اللطيف شي حاجه، ما عرفت هذيك ديال البنكه. عبد اللطيف ماشي تلقى عبد اللطيف الامن، عبد اللطيف هنا، عبد اللطيف في هذه القناه، عبد اللطيف فهنا. ما عمري نديروا هذاك. هذا قال لهم انتم تاخذوا الرشوه، ما تحترموش هذا. قال لهم كيفاش بغيتوا ليكونومي ولا هذا، وكيفاش بغيتوا البراني يجي يحط فلوسه في المغرب. الاخرى قالت لهم راه يسمعوهم تيتكلموا على المغرب هذا راه غادي ما يجوش. سيري بعدي من الله يرحم باك، اش داك هادشي؟ سيري شطحي في الكبار، ولا سيري تهلاي بندك، ولا رجعي لاسمك الدوله. تايلاند. سيري تايلاند تما ديري اسمه عرفت تايلاند. فهمتي؟ قال لك الفساد. هو قال لي المدير ديال البنك دي ماروك، قال لهم مالو؟ قال لهم المشرع والقحبه شفار، جطو بكرو الشفار، جا ضرب 600 مليون، ولا ساكتين عليه. داكشي ما تيقدرش يدفع. هادي يورك عليهم بزاف، لان يورك هادي يوركوا عليه تا هو. فهمتي؟ الشفار يحكم على الشفار ما يمكنش. فهمتي كيفاش القضيه؟ معنا فين كنا في سان فرانسيسكو. هذاك البوليسي سيدي
قالت لهم انا قال لك دير دردشه دردشه حنا ما عندناش دابا ها قالتها دابا سمعتوها من فما هو دابا ما صدقش بها لا اسمو الدريه الملكه تحفه هو ما صدق ما قال والو فهمتي هو دابا مشى عندها بيدو مشى بيدو واش كيفاش يمشي بيدو هكا هاد اللعبه اللي مشى بيدو كيفاش مشى بيدو الناس مشى على رجليه ولا في الطوموبيله هو مشى بيدو عندها وتكلم معاه وقال لها فما هي امرو لاكسيا تتكلم هذا عارفه اش تقول عارفه كلشي ايوا دابا هي ما عرفنا دابا عرفنا لا تبيع هذاك بديت يتصلوا بها باش يدوروا معاه تبيع لا نولي ندوي عليه المحكمه باسم بنتك انت بعدا مش سقنا فيك بنتك عندها دعوه خلي بنتك هي تدعيهم وانت هي المسؤوله والتقليد على كتافك فهمتي لا الا ما رديتيش اختي لها حقها في هاد الدنيا اللعبه وربي ياخذ لا سيما خلي ربي ترامبي انا بدي لهم ناخذ فيهم الحق على في هاد الدنيا هذه لا حنا قابلين ما خدناش الحق حنا ناخذ في لها نطبخ انا كاين هادي ولكن ما عليكش ما تاخذش الحق هنايا لان القضاة فاسدين ناقص 7% فهمتي كيفاش القضيه ولا ما فهمتيش نبقى نضيع معاك اللي كله هنايا وما غادي نتفقوا على حتى شي قال لك واحد قال لك هذاك المحامي كرر والمحامي كرر مكررت اللي حول ما يسمحوا لي اقل الادب اللي نكح الخدامه ديالو وعاد نظر فيها الاخوان النقابيين وقفوا معاه وهذا وضغطوا على المسكينه الخدامه وقال لك عطاو ماشي 5 المليون ماشي عطاها هذا كرر شوف هذا كررت هذا ما فهم اسمع كرر وليد هو يدير كررت هذا المحامي كررت هو اللي مشى تيمثل البوليس في ديك الدعوه ديال اسمها ديال الخشاشه مشي عند موين التليفونات حلوا اليوم مشيت عندهم قالوا لي هذا قلت لهم انا نجي باش حيت وليت واقع يبدا التليفون ديالو ندير كما تيقولوا في المغرب ضرب عصفورين بحجره نضرب ديال منفرد معليش غنمشي ناخذ تليفونات شفتهم داكشي قالوا لي غادي يعمل معايا كود ديل بحال اللي عندي دابا صاحبي بحال الطريف اللي عندي نمر 12 ديك الساعه غادي توليو تسمعوني بزز فهمتي كيفاش قال لي واحد خويا اسمح لي الله يرحمك ما ديرش من القلب اخويا راه عليا قلنا لك تنحاولوا باش تسمعوني وانا نسمعكم ولكن انا ملي نصنت الفيديو ديالي تلقى فيه صعوبه كاين الدراري صحابي تيقول لي تفرجوا فيه مزيان غير انت يا خويا ما نعرف ولكن انا ما نلومكش الا كنتي ساكن مع الجيران ما بقاش تزيد فيه اللي يدقوا عليك من الفوق سكتنا ولا داك الصداع معناش دابا ما كاينش نطولوا صافي هذا تنحيد انك رئيس الجماعه ديال الانسكان ولا رئيس المجلس على الخرجه اللي خرجتي فسرتينا شي شويه ولكن ما قنعتيناش لان الواحد ياخذ القناعه ديالو في الكبير ملي تكون يخرا ويخرا فيه هنا وفي استراحه مريح عايق السعيد نولي يتسوق لان عملوا ديك التربيه خرا في دارك عاد خرج تسوق لا هو غادي يتسوق خصو تيخرا حتى هو غادي للجامعه وخصو ثاني يخرا في الجامعه غادي للخدمه خصو يخرا في الخدمه باش يخرا في دارو وينضي كلشي ويمشي يقضي غرضو هذا لا خصو لا يضيع المعلم ديالو ديك 10 دقائق ولا 30 دقيقه انا نمشي للكابينه غنمشي للكابينه والكابينه مغامره بغا يخرا راه خصو سيمانه وكثر يوم تيغسلوه بالماء شلل يما شلل ومعدل ماشي شي بوزيسيون هذاك اللي خصو حاط رجلنا ومتكال على الحيط لا مشات يلوز بالانس سيتوني شوت معليش انعدام الادله اش من الادله روحوا تقولوا فهمتي تيبان لي هذاك اسمه داك الجبلي هذاك الجبلي باقي يضرب على العيالات قال ثاني دار في العيال قال له زنباله ما عرفتش شحال يقول زنباله دار فيها ثاني ودار في هذاك الدري وشوف هذا تيقلب الجبلي هذه تيقلب على خزيت مشى حتى لبرلين تيقلب على هذاك وحنا اللي في اوروبا ما لحقناش ليه نتايا من ديك الدوله ديال اورلاندو تاع اسمها بوش جاردن من ديك بوش جاردن تما مشى عنده تيجبدو هذا خويا باغي يخرج اليوم بالليل يعلق لينا على تحفه غادي يقول لنا قالوا فين غلط ودي قال لي واحد خشب جهنم تاع الزوز تحيه لك اخويا تحيه لك اسمها هذه خديجه اهلا خديجه
بو 5 ايوا، وانت غير 5 قوتيها معنا دابا في الأول، خارجة بو 5 قالت لي الخشب ودابا جهنم مابقاش فيها خشب ولا فيها النيكلير تيحرق في دقيقة تين تين الخشب عاد يبقى يشعلوا الخشب باش يحرقوك. لا مال هنود، لا دابا جهنم ولا فيها هادشي ديال النيكلير، إلا كنتي كافة ديرها بام تيمحيوك بالخف. هذا هو اللي زعما كاين الفوق ما عندناش التكنولوجي، اللي الخشب ديالنا أنا وعزوز، أنا وعزوز خصنا شي بومبا أتومي خلي شحال اللي يقولنا فينا الوقت، معليناش نبدا نشرب البيرة نستريح مع راسي. ودابا طالقين الدعاية قال لك حكا الحموشي غادي يولي وزير الداخلية، وداك اسمو هذاك ولد درب السلطان خيام. الخيام إلا داروه هو ديال الأمن راه بزيادة، مرة يدوزنا الله راه يخرجني العربية من الدار البيضاء ومن درب الصبليون ديك الناحية اللي ساكن فيها هو، يشري عندي لمهم. إلا عطاوه ديك اسمها ديال المديرية. علاش يقولوا مديرية؟ علاش ما يقولوش مديرية ديال فيها العيال شتي، وما تيحترموش العيال. هذه مديرية الأمن وما تيحترموش النساء. شوف عاد يحترموا انتم. حنا قلنا لكم داك الحزق ديال المغرب خليوه في المغرب، الله يرحم بها والديكم وبارك وباركنا بكم، لان دابا المغرب ولا الشينوا ولا اي دوله بحال انتم هنا وحنا هنا ودا نشوفوكم في هذا. انا تيشوه بكم، ما كايناش تكذبوا علينا والمنجزات المغرب. اش من المنجزات اللي قلبتيهم جدينا وقلبوا تلقى فيهم الغش. يبقى لك شي هذا وهذا، وحنايا حنا نديرو بحال اللور. واش غندير امك ما دير مدرسة المهندسين عطيهم منطقة وطورنا تقول لهم تقراو الهندسة. اش من الهندسة تقراو الله يعطيكم السم، تفو عليكم من عند الله معاكم. راه الملك عيا معكم، تيقول لكم باللغة العربية، انا نقول ترجمها لكم. خدموا معنا وقودوا، خدم ولا قود. قال لكم الملك، قال لكم لأن المغرب عنده أولاده ولا رجاله، وحنا عندنا السكيرية هنا في هذا البار. فهمتي كيفاش القضية؟ ما فهمتيش يدك فاش قولها لي المراكي. راه نزلوا عليا فيديو ديال مانيش فاش لحقنا بلا نشوف كاين شي حاجه نسلموا على شي عباد الله هنايا ندوزو معاهم 2 دقائق. شتي هذه مباراة التعليم والفساد والزبونية. شتي هذا شو فيها وداني هذا ديك اسمه واحد ديال الأغنية ديال هذا بنادم. وهذا لاستوديو هذا هو قال لي اش هذا باش نصوتوا على اسمو زيدان. هادي في هما الناس كتبوا عليها. الاخوان باش نقول لكم سمياتكم لان غادي ندير ندير لكم شي مصيبه. اللهم خلينا ما نجبدوش لكم. تحيه لكم كاع اللي قالوا لي سلم علينا، الله يسلم عليكم الخير والرباح. ورا ما نبقاش نقول سمياتكم لان ماشي ادفايزبل باش نبدا نقول لكم سمياتكم. انا نلقى دوك المخابرات وهذا المراكي اللي حدايا راه ما نديرش فيهم الثقه. راه تقول هادشي تنقول لكم انا راه الحق اسمها المديريه الامن. الحق المديريه الامن. نشوف الكاميرا واش باقا بلاصه. باقا خاف لي شتيها تشوفوا هادي شتيها. هو هذا. يلا ورك وعاود كرك. فهمتي اخوان المغاربه ما تنساوش تشاركوا، ابوني، سبسكرايب، شاركوا، فريقوا، بارطاجي. ورك على هنايا وورك على لهيه، لايك وديسلايك، واعمل ديك ولا ديك الفيديو اللي درت البارح. حلوة دوزت مره نهار الحد وحرقوه لي على 3 ايام، وعاوتاني درتو البارح حرقوه لي اليوم. هاك ديال على الصحراء. فهمتي هاك الصحراء داك الموريتاني الارهابي اللي يجمع دوك سون بابيي وتديهم يقول لهم غوتوا باسم البوليساريو. راه تاني حبسوا لي القحبه. هما ناشطين في هادشي دوك الصحراويين، ولكن انا غندير لهم ديك اللعيبه تاني. غنمشي دابا ندخل للدار وغندير هذا وعاوتاني نصيفط لهم عاوتاني وهما يصيفطوا. انا من مالي انا واخا يجيب لي غير 2000 3000 كل بقى لي كل داك الفيديو غادي يبقى عليه ديما يبقى يمشي ويجي. هما حرقوا لي اليوم القحبه. دازو البارح حرقوا اليوم هادوك الصحراويين. هاد القحاب بغاو الدوله. الله يعلمكم. اش من دوله؟ قلت لكم طبوا المات. قلت لكم ما شتي تيقتلوا بني عمهم، تيقتلوا الرؤساء ديالهم. هادوك العسكر
هاذوك عسكر كاع عندها الاماراتيين، والاماراتيين عرفتوا شكون سببهم؟ الاماراتيين ملي كان داك اسمه بوتفليقه هرب، نهار هرب على بومدين، ملي داروا الانقلاب ديال بن بله هرب ومشى فين مشى الامارات، مشى الامارات بقى تما هي باش دار فلوسو. ايوا منين ولا رئيس يريتيرن الفيفا، داكشي علاش الاماراتيين كاينين في الجزائر، لان بوتفليقه هو السبب، لانه ملي كان هربان بكري كان في الامارات، تما حط والو، تما دار فلوسو طلع لباريس وهذا وهذا، وبقى عندهم اتصالات وهذا. دابا منين شد البوفوار دخلهم تما، هذا ناعس الكروسه، وهذا طبو نتا هو راه قال لك بغا يدير شي حاجه راه ما قتلوه، عاوتاني قتلوه، ما قال واش الناس تتكلم عليه، هما ما بغاوش يقولوا واش مريض ولا ماشي مريض، قتلوه. هذه الجزائر معروفه تيقتلوا بعضياتهم، فهمتي. تحيه للشعب الجزائري، ماشي هذوك العساكر ولا القحاب. خليه يمشي بحال خير. Your last order at the bar please, your last order. قال لي واحد خمير ولا مو خمير، ولا خمير، راح تقود سوق فيا، ندير اللي عجبني انا البوكل. انا في باري، والمغرب في صحرائه، وصحرائه في بحره، وبوليساريو تالفين في العالم كله. انت واللي بغى العنوان ديالي ها هو العنوان ديالي، فهمتي، هذا هو العنوان ديالي، فهمتي. واحد الاخ سيف لي وراقي، نسيت، بغا نجيبو، بدا نجيبو، كتب واحد الدري، واحد الدري ساكن مع واحد الدوله هنا حدانا، كانتربري، فين كاين داك اسمه الارشي بيشوب اوف انجلاند، ارشي ما فينا الرئاسه ديال الديانه في كانتربري، وكاين كرايس يونيفرسيتي تاعي. وصلت لي شي الوراقه، توصلت بما قلت، وصل، وشكرا جزيلا، وفهمتي. ولا غادي غدا ان شاء الله ندير. اليوم كنت خارج كلشي جاي ديريكت منين جاي؟ من الزنقه، جيت من الزنقه وجيت لهنايا، وكي غندير غدا ان شاء الله. دابا خليني نمشي بحالاتي صافي. يلا ladies and gentlemen, finish your drink and piss off please. هذا هو هذا، غنمشي بحالنا، ما نبقى ما يدار، فهمتي. نمشي نتفرج في شويه ديال السياسه. القحاب باعونا العمال، حزب العمال، قلت لك هادو البرلمانيين العالم كله من هاد القحاب. القحاب ما صوتوش، كون صوتوا كنا حيدوا علينا هاد القلاوي ديال كورونا. لا حنا قال لك مصلحه الدوله، القحاب ما صوتوش. القحاب الحزاب بعضياتهم القحاب كومبين. كنت نرحبوا بهذا فايزه، هاد فايزه الشركه ديال فايزه، والشركه ديال فايزه معروفه بالفساد، عرفتي شحال حكموا عليها في المحاكم العالميه. دابا كيحق داروا الدواء غادي يفرقوا علينا من الغدا، غادي يفرقوا علينا داك الجلبه ديال بوحمرون، البوليو، ما عليناش. فلهذا يلا سيدي، يلا كل واحد يقول بحال مرات وقف، ما تنساش دير معاك ديرها في جيبك ودير معاك، فهمتي. ولا خليها هنا باش ملي يضحك الزز ديالك ويحزوا ويحكوا بعضياتكم، ماشي قدام المجالسه ترجعوا يسحبونا غير في الحمام.